بلاتي نحبس الفيديو. ازولات في اللون الاخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عدنا عاوتاني. المهم دابا جوج ما علينا. الشحات الفلسطيني خرج عاوتاني، خرج بواحد الجديد نضحكوا عليه شوية. الفلسطيني الحمد لله، الحمد لله، ولله الحمد. الحملة اتت بالاكل ديالها ضد هاد الشحات، هاد السعاي، هاد ناط. يعني هنا فاش كتشوف ان المغاربة فاش كنوضوا شي حاجة راه كتعطي الاكل ديالها. هاد الشحات لاح واحد الفيديو قال لك بلي صافي تقلق غادي يمشي بحاله. بلاتي نتفرجوا فيه نضحكوا عليه شوية. الجريمة اللي عملها باش نعمل عليها هذه الحملة كاملة. انتم فاهمين ايش اللي بصير؟ تجيش في تويتر. الجريمة اللي عملها باش نعمل عليها هذه الحملة كاملة. انتم فاهمين ايش اللي بصير؟ تجيش في تويتر، في تيك توك، في اليوتيوب، في الانستغرام. اليوم ما فيش شغل في الشاغل المغربي كامل، نسيوا كل ما هاد الشحات السعاي واقيلا ما عرفش شنو دار هوايا، واقيلا يمكن ما عرفش شنو دار، حيت هاد المشانيطه كاملين ولاد. المهم بدا من ابو ام ركبه سودا السواعده، وبدا من المشارقه كاملين كيعتبروا ان الجهة ديال الشمال افريقيا واحد المنطقة اللي عندهم الحق يمارسوا الوصايه ديالهم. عجبتوني، يعني يقدر يسبك يدير فيك اللي بغا، ولكن انت ما حقكش ترد عليه، ما من حقكش. بحال هاد الفلسطيني ما حاسش كاع بالذنب، يعني كيعتبر ان المغاربة بحال واحد ال sac ديال ال boxe بقى يخبط فيه يخبط فيه يخبط فيه وبنادم ساكت، يعني ما عندناش حق في هاد الفعل. ولكن يعني يمكن كان غلط، حيت بزاف ديال المشانطه كيجيو غالطين، كيشوفوا ديك الصورة ديال اللي للاسف كيروج ليها الاعلام ديالنا على ان المغرب بلد متفتح وحسن الضيافة وداك الشيء. هذا يمكن اول مرة كيشوف الوجه الاخر، يعني والقمر عنده جوجوها، بقى حنايا شاف الوجه الاخر، شاف الوجه الاخر ديال المغاربة اللي هو هضر عليه. ما فيش شغل في الشاغل المغربي كامل، نسيوا كل مشاكلهم التاريخية والاقتصادية والمادية والسياسية. قال لك حنا المهم حنا راه ما نسيناش، اصلا ماشي شغلك، نساو ما نساوش، هذه بلادنا المغرب ديالنا هدايا. ويلي واش المسؤولين حنا مطايفين مع مسؤولين مطايفين مع بيناتنا. اش دخل الشحات اللي حطك، اش دخل السعاي اللي حطك؟ by the way راه ما ناسين والو، ولكن يعني انت غير واحد القمله زدناها، يعني انسان كي يعني شنو كتسمى انت، واحد اللعيبة زايدة كنعطيوها الحساب ديالها. يعني مثلا كنا كنهضروا على المشاكل ديالنا وماشي شغلك فيها، زدناك نتايا ما تقولنا مشاكل تاريخية سياسية، ما عندناش مشاكل سياسية بعدا الكلام كايناش، البلاد مستقره ولله الحمد. عندنا مشاكل اقتصادية ماشي شغلك فيها، مشاكل ماليه ماشي شغلك فيها، ما عندناش مشاكل تاريخية. الا كانوا عندنا مشاكل حدوديه، يعني خصنا نرجعوا للحدود ديال ما قبل الاستعمار. اما نتايا ماشي شغلك من الاخر، يعني باش نكونوا واضحين. ولكن الخرجه ديالك صراحة عجبتني، حيت عطينا لوالديك صليناك وبقى فيك الحال. دابا باغي نشوف الاحساس ديال ام شنطه، باغي نشوف ديك الاحساس ديال ام شنطه ديالك. واش انا كنظن حيت ام شنطه ديالك للاسف مغربية، وانا ما باغيش تكون مغربية، ما كرهتش كانت شي كلبه كنسحب هاد الكلمة هادي، يعني اعتذارا للكلاب. يعني كون كانت شي ضباع ولا شي ميكات الزبل، ارحموا ليا انها تكون مغربية للاسف. نكمل الفيديو ديال هاد لدابا ما عارفش سميتو، فدوى واقيلا، فدوى. نكملوا الفيديو ديال فدوى. ونزيدك هذا راه قال لك اننا درنا زعما هضرنا عليه، وهذا علاش سبيتينا عادي. يعني اصلا انا واخا ما تسبنيش يا الفلسطيني، انا ما تسبنيش وما تهضرش عليا، انا غنخرج نهضر عليك، نقول لك خرج فحالك من بلادي، لا انت لا العناطز، لا اي واحد كيدور هنا في البلاد ماشي مغربي، كنقول له get the fuck out of my country. كملوا هدايا. وحطوا كل مصايب الدنيا في الفلسطيني وولاده خصهم يخووا المغرب. عافاك، ماشي فلسطيني، فلسطيزي، فلسطيزي. نتايا انت فلسطيزي، هاد الفلسطيني راه في بلادو كيحارب الاحتلال. انت فلسطيزي، انت كافر، انت درتي وحده من الكبائر السبع اللي هي التولي يوم الزحف. الشعب الفلسطيني كيحارب اليهود والفلسطينيين هاربين جايين مخبين عندنا هنايا. هذا يسمى التولي يوم الزحف، ما كيتغفاش. انا غادي نفرحكم دابا. انا كنت عايش في المغرب غير عود المحبه، حيت كنخدم بدراعي. قال لك عايش في المغرب على ود المحبه. لا عافاك ما تمشيش please، عافاك انت اللي كتصرف على المغرب please، انت اللي كتمشي كتهضر مع البنك الدولي باش يعطينا اش كيتسمى الخط الائتماني، ما تمشيش عافاك please، ما تمشيش عافاكم المغاربه، ديروا هاشتاغ الفلسطيزي لا تذهب، فلسطيزي ابقى في المغرب. سير الله ينعل الدين ديال والديك، سير في حالك خا. الحمد لله انا غادي نخوي المغرب، واول واحد غادي يخوي المغرب بنتي. بنتك غتخوي المغرب؟ oh shit، oh shit، ملكة جمال الكون، oh fuck shit، لا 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 لا، عافاك عافاك، بنتك غتخوي المغرب، بنتك غتخوي المغرب. المخترع ديال البنسلين، الانسان اللي اخترع البنسلين وعتق مليارات ديال البشر، الانسان اللي اكتشفنا البنسلين، اي please عافاك ما تمشيش. الانسان اللي اكتشفنا les ingrédients، الانسان اللي اكتشفنا كيفاش نردوا الازوت، azote minéral، azote organique، please عافاك الله يرحم، ما تمشيوش عافاك، نتوما اللي شادين الشركات ديال الدواء، ما تمشيوش please. بنتك ما بغيناهاش تمشي، هي اللي غادي تطلعنا السواق الفضاء. الله ينعل جد والديك، لا انت لا ديك شبه بنت. اصبحت كارهه الارض اللي تمشي عليها في المغرب، صافي حقدت. الحمد لله، الحمد لله، اقسم بالله لو وليت كنحمد الله، حيت هادو شي كرهتو المغرب. يعني c'est une bonne nouvelle زعما pour moi، يعني واحد الحاجه اللي واعره، يعني ما عرفتش شكون اللي كيقولها هادي، ولكن perfecto، ما بقيتوش كتحملوا المغرب donc ما غاتبقاوش ترجعوا. بنتك غتخرج بحالها، لهلا يعاونها، انتهت. المهم لهلا يعاونكم كاملين. كتفتح السوشيال ميديا السبان والكلام الخاسر واليهود، تبارك الله، اليهود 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 اليهود. هادي الخطه ديالنا ما عادش قبل شي عامين ولا ما عرفت اننا نهجوه، عرفتي شنو نهجوهم ما يرتاحوش مزيان. هذه النتائج ديال الحمله، من النتائج ديال الحمله المباركه. بنادم خصك تهجو باش يخرج في حاله، بحال دابا هادو سبونا كتهججهم، كديرهم يخرجوا في حالهم. يلا خرجوا دابا، هذا يخرج الحمد لله. ناقص واحد، ناقص مليار مشكل، كامل فيهم مشاكل، حتى واحد فيهم خير. يلا. اليهود اليهود اعلام اسرائيل وحاطين المكاكه حاشاكو علم. Donc غادي ندير واحد فاصل موسيقي للاحتفال. اخوان هذا الفيديو هذا هزوه بارطاجيوه au max، وصلوه للشحات، وصلوه للسعاي. تلاقيكم موسيقى. Yeni. شغوفي.